كل ما هنالك اذيه، يعني الناس قبل كانت تاكل لحم يوميا، هسه الان يمكن بالشهر تاكل مرة لو مرتين لحم. فاكهة تاكل يوميا، هسه يمكن 4 اسابيع او مثلا اسبوعين ياكلون مرة فاكهة. يعني الناس اصبحت مثل ما يقول قامت تقتصد. زين، نجي مثلا للصيدليه، الدواء اللي نريده ما نحصله. مثلا نجي للقماش، قبل كانت دشداشه ب 15 دينار، هسه الان ب 1500 دينار. زين، هسه مثلا الموظف شلون يجي يشتري دشداشه؟ او مثلا شخص كاسب دخله محدود. فالحصار يعني شلون ما كان هو اذيه، وكل الناس مثل ما يقول يعني ما مرتاح لهالشيء هذا، بس شو تسوي؟ هم كان قبل الحصار الكيلو ب6 ب7، هسه الكيلو ب200 وب160. فهسه كان ياخذ كيلو وانا ياخذ كيلو، كان ياخذ كيلو ياخذ نص كيلو، فاعتياد الشغل قل.